بسم الله وفي الله وعلى ملة رسول الله. بسم الله. لا اله الا الله محمد رسول الله. انه لا خالف يديك محمد. ان الله وانا اليه راجعون. محمد غلط ليش يد كذي؟ نزلوه شوي. تعال. شوي مع بعض انتم. ايوه محمد قوم عطني شوف الراس. الراس يمين. ايوه خل محمد ايوه سندس كذا خليه يتساوي. ايوه شنو عطني اياهن لا رد اياه محمد. لا لا كتف اليمين هذا على الجدار هذا على الجدار وسد ظهره على اليدار. ظهره لا يمين ايوه بعد شوي ايوه ساعده من تحت. ساعد عبود بعد ايوه تعال بعد خل ابو سعيد يعاون. خل ابو سعيد بيعاون. خل ابو سعيد هذا يمن تبع من كتش هذا. بسم الله. بس ايوه جزاك الله بس خلاص اطلعوا بس واحد يرخون وياها الله تعالى خل على السنة. يبعث من خل على السنة. على السنة. قادر عليه. ما ثبت لنا الرسول صلى الله عليه وسلم. ما عليه. تبغى نحلهن؟ لا خل لكن الرسول صلى الله عليه وسلم عليه الصلاة والسلام. خلوا على السنة. لا انا داري الله يسالك امور على السنة. ما يعلم الا سعد. جزاك الله جزاك الله خير. جزاك الله خير يا سيدي جزاك الله خير. الله يرحم والديك. هذا الحين انت ثقيل هذا بتي هني هو لا ما ذيك بس واحد ورا ابوي صار ورا عشان ما طيب حصل انا اخر شوي لا خلاص خلاص ابتعد السؤال. باقي الطين وين الطين؟ يبون طيب. طول بس باقي الطين محمد جزاك الله خير. اعطونا الطين يا شباب. طيب يلا برا جزاك الله. امشي لورا ابو ابراهيم. لا تكشف الزوايا. لا سوي شيء زوايا. سنك واحد يحدوا 3 حثيات بديه ثنتين. جاي ستة ولا بديه ثنتين. يلا اللي خلاص عطوا دور. جزاك الله خير. يلا بس ثلاث. عطوا الناس. الثاني بيكسب لك جزاك الله خير 3 حثيات. ثلاث. عطوا الناس. جزاك الله خير. سلام. 1 2 3